العراق المعاصر خلال 100 سنة. وأعتقد هاي فعلا مهمة مستحيلة أنه نختصر هذا التاريخ كله في جلسة واحدة أو أكثر من جلسة. وطلب مني بشكل خاص أن أتحدث عن العلاقة بين الدولة والتعددية خلال هذه 100 سنة. لهذا راح أتحدث ضمن مخطط تبسيطي جدا. تأسس العراق المعاصر بناء على نموذج الدولة الأمة، ضمون قومي عروبي مثل العديد من بلدان الشرق الأوسط، وكان من نتائج ذلك إنتاج مواطنة أحادية وإدارة محددة للتنوع، لم تأخذ بنظر الاعتبار التنوع الديني والإثني واللغوي الموجود في البلد. وكان من نتائج السياسة التعليمية لهذا لإدارة التنوع. على سبيل المثال أن جيلي والأجيال الأسبق كانت تعرف عن السوري والجزائري والتونسي أكثر مما تعرف عن الكردي والتركماني والمسيحي والإيزيدي. ثانيا، كان أحد المهيمنات هو على الدراسات الأكاديمية عدم الكتابة عن التنوع، لأن كان هناك بارادايم مهيمن على الثقافة السياسية أن التنوع هو تهديد للوحدة الوطنية. وإذا ألقينا النظر على معظم ما كتب من أطاريح جامعية في العالم العربي نجد دائما كلمة التعددية مقرونة بالوحدة الوطنية. من نتائج هذه المقاربة الأمنية أن الدولة كانت هي التي تحتكر المعروف أو المعرفة بالتنوع. على سبيل المثال هناك مركز خاص في العراق يسمى مركز التطوير الأمني، كان يصدر سلسلة معروفة باسم سلسلة محدودة التداول، كانت تتيح للأنثروبولوجيين والسوسيولوجيين المرتبطين بالأجهزة الأمنية أن يستخدموا المعلومات للكتابة لصناع القرار. على سبيل المثال دراسات اطلعت عليها بعنوان الشخصية الإيزيدية، وكان الهدف هو كيفية سيطرة الدولة على الشخصية الإيزيدية. دراسة عن الأقليات في سهل نينوى، دراسة عن الحوزة في النجف الأشرف، دراسة عن السكان في الأهوار. بالنهاية المقاربة الأمنية لم تنتج معرفة على مستوى المجتمع بالآخر الداخلي. لهذا بعد عام 2003 العراق مر بانفراجة رائعة بالنسبة لإعادة اكتشاف التنوع، حيث بدأت على سبيل المثال رحلة لاكتشاف مجتمعي وتعريف المواطنين العراقيين بأشكال هذا التنوع الخلاقة. العراق بلد متنوع يتكون من 22 طائفة دينية، من ضمنها 14 طائفة مسيحية. في الحقيقة أنا لا أخفي انزعاجي حينما يتم تنميط العراق في الإعلام الخارجي باعتباره مجرد مكونات ثلاثة تتصارع فيما بينها. اختصر العراق بصورة نزاع عربي كردي أو نزاع سني شيعي. كان من مسؤولية العديد من الأكاديميين والمثقفين بعد العام 2003 وليس السياسيون فحسب تخيل نموذج لإدارة هذا التنوع الهائل بوصفه ثروة وعامل قوة. بلدان مثل لبنان وسوريا والعراق ربما كانت بحاجة لتخيل نموذج غير مكوناتي، لأننا وقعنا في فخ مصطلح المكوناتية والمواطنة المكوناتية، فانتقلنا من نموذج المواطنة الأحادية وفق الدولة الأمة إلى نموذج المواطنة المكوناتية. فلهذا أعتقد علينا مسؤولية كبيرة لتخيل نموذج بديل والنجاح في الإجابة على هذا سؤال الهوية الحاضنة للتنوع والباعثة للتنوع. سوف يكون نموذج مهم لبلدان أخرى. نجاح إدارة التنوع في العراق سوف يكون نجاحا لسوريا والعراق ومصر. لهذا أنا أشتغل في السنوات الأخيرة على التفكير بهذا النموذج البديل.